كوجينة. باهي ديما في اخر الجمعه نخير ساعات اخر الجمعه ساعات اول الجمعه نخير اني نجيب تخير وخيري تلفتل فكره نجيب فكره جوتي للصغار خاطر الناس الكل تلوج ديما على افكار جديده وسهله سورتو. دونك الفكره نتاع اليوم هي دي مافن هي اسمها بالانجلي مافنز ولا بالفرنسي مافن. اما انا نقول كب كيك معناتها خاطر اكثر اسم واضح اللي هو جاتو في كيسان معناتها فهمت. تبدا مافن اسمه يولي تريبل اغلى تريبل يولي تريبل يولي مش الناس كل يمكن يفهموا على شنو نقصد. ليسونسيال باش نعملوا باش ناخذوا 150 غرام زبده ولا مارغرين. مارغرين تكلف اقل دونك نتخيل برشا يتجهوا للمارغرين اكثر واللي هي تكون ديجا خرجتها من بكري باش تولي تمبيراتور امبيونت ذايبه بريسك كريمه. باش تحطها في البول اللي باش تخلط فيه تزيد عليها 150 غرام سكر. تنجم اقل اذا كان تحب صغارك ما ياكلوش حلو كيما نعمل انا نقص على 150 غرام معناها اونيتمون ونخلطوها بالباء حتى من بعضهم يوليو يشبهوا للكريمه. ومن بعدين باش نزيدوا العظم هوني لازم يكون زاد تمبيراتور امبيونت. كانوا في الفريجيدير وانت مستعجله وخرجته اخر لحظه ماذا بيك تعبيه في بول بما سخون مسخون والسباله سخون بالباهي تخليه ميك الدرجين قبل ما تبدا باش تحطهم يوصل لك تمبيراتور امبيونت. هذه استوس باهيه معناتها للناس المستعجلين. دونك باش تعمل باش تحط بالعظمه تحط العظمه الاولى وتخلط يولي اوموجين تزيد الثانيه وتزيد الثالثه وتزيد الرابعه كيف من بعد ما تكمل العظم باش تزيد الفاني يا اما ساشي سكر فاني والا الفاني ليكيد ولا فما الفاني اون بودر. اما احنا ما نوصلوش الفاني اون بودر خاطرها غاليه شويه هي في الجو احسن وحده دونك نستعملوا الموجود معناتها تاعنا سينو ليكيد. ومن بعدين باش ناخذوا توا نعملوا الخلطه نتاع الحوايج الشايحه اللي هي الفارينه. هوني نورمالمون 200 غرام فارينه كانك تحب تزيد شويه تحسن في الجو تنجم تنقص 20 غرام فارينه وتحط في عوضهم 20 غرام لوز مرحي ولا كاكاويه مرحيه. هذا جوست خاطر الجو. ومن بعدين باش تخلط معاهم 50 غرام شوكولاته مقصوصه تروف والا بيبيت دو شوكولا تشريها حاضرين والا كالعاده تخطب ليها شوكولاته انت تقصها تخرج منها 50 غرام تحب تحطها الكل تحطها تولي مشخشخه اما ما نكثروش احنا ياسر خاطر الصغار. دونك تقسمها مطروف صغار ونصف ساشي خميره نتاع جاتو. هذوما الكل باش تخلطهم مع بعضهم. وشنو باش تعمل باش تزيد بشويه على 3 مراحل. تزيد المرحله الاولى وتخلط وبعد تزيد المرحله الثانيه وتخلط والثالثه وتخلط. الحكايه هذه الكل ريتو اللي نحكي فيه يمكن لو طون اللي انا نحكي الكيك سي يتخلط الخلطه نتاعنا تخلطت ما تاخذش وقت بالكل في ساعه. توا زاد في الكويسون علاش انا قلت كب كيك ومش كيك كبيره تجي راهي كيك كبيره اما كيك كبيره باش تاخذ وقت في التطيب باش تاكل في الفور في الوقت في اللي تحب انت الكل. دونك كي نعملوا احنا نحضروا حتى ما عندكش المول نتاع الكب كيك تنجم تشري هيكم اللي يعملوا بهم طاجين في العرايس كجوتابل الالومنيوم تشريهم هي جوتابل بطبيعتها خاطر الالومنيوم مضر. تزيدها كاسات كالبليسي باش تبع تعمل سيباراسيون بين الماتير نتاع الماكله ونتاع الالومنيوم. تحط تصب كعبات الكب كيك نتاعك وتخليهم يطيبوا على 160 درجه. لازم يكون كمان الفور ضعيف شويه علاش خاطر كي يبدا قوي باش تولي الكوش البرانيه خشينه ويابسه نتاع الكب كيك واحنا ما نحبوش التكستور هذيك. دونك 160 درجه. هوني الوقت سا ديبونتي والكبر نتاع المول اللي عندك. وقولوا احنا ربع ساعه انت ما تحلش الفور قبل ربع ساعه وكي تشوفهم يبداو يتلونوا تنجم وقتها تبدا تحل الفور. اما طونك ما تلونوش ما طلعوش كل شيء كان باش تحل الفور باش يطيحوا باش يوليو خايبين. هذه استوس مهمه زاده. وكهو ابارتير من ربع ساعه تبدا تعمل فيريفيكاسيون كل واحد الفور نتاعو بالكوردون تثبت طابو من الداخل ولا هما في ساعه يطيبوا. كان خرجك شوكولاته كهو مش مشكله كي معناتها طابت راهي اما اذا كان فما شويه من الخليط الابيض دونك مازالت شويه. ليسونسيال كهو يخرجوا وتخليهم يبردوا في حضروا سي بون وارتحنا من اللمجه. اسرع واسهل نجربوهم في الحياه. اي عملته مره في عيد ميلاد ولدي وزينتهم تنجم تزينوا بالكريم اذا كنت تحب ميوليو مش نتاع غوتي نتاع مناسبه انيفرسير للصغار. تزيدهم شويه شونتي تزيدهم الكريمه اللي ولا شويه شونتي وشويه فروماج هيك الترتينابل. تزيدهم حتى قوم تاع اي نوع تاع غله فهمت تبدا هكا مرحيه ولا حاجه متكثرت بيان سور فهمت ولا هو شنو هو الغله يلزمها تتغلى حتى لين تولي تعمل كي الكومبوت مع السكر. اما باش ما نصعبوهاش اما اللي يحب اللي عنده الوقت اللي يحب يدلل روحه اللي يحب ينجم يعمل حاجات هذوما. انا ديما نحاول نسهل لو ماكسيموم علاش خاطر نعرف اللي برشا ناس ما يحبوش كلي يصعبوا على رواحهم ناس ديبوردي توا فهمت يلوجوا على الحاجه السهله البراتيك فهمت. دونك نلوج باش اني نعطي ياسر ديما
ديما الحكايات السهله. ميرسي بيان امونا، هذه كانت دبرتنا اليوم في اس او اس كوجينا.